مشاهدينا مرحبا. جماهير الجيش الملكي تتسبب في شغب في ملعب مولاي عبد الله، اعتداءات على جماهير الرجاء البيضاوي في الملعب نفسه. فريق الجيش الملكي هو فريق مغربي، الفلوس من الضريبة، يعني انت كمواطن كتخلص واحد الضريبة لأنه الجيش الملكي فريق ديال الدولة، يعني الجيش الملكي مستفيد، فريق les FAR مستفيد من الضرائب المغاربة. هذه أول حاجة. ثاني حاجة، الجمهور ديال الجيش الملكي ديما كيدير المشاكل. السنة الفارطة كان جمهور الجيش الملكي شفر تليفون لصحفية خدامة في شوف تيفي، وهادي راه كاين، قلبوا على في يوتيوب، كتبوا جمهور الجيش الملكي يسرق هاتف لصحفية شوف تيفي، معروف. وهادشي شفناه في المباراة، شفنا الشغب، شفنا الاعتداءات، شفنا المشاهد اللي ما خاصهاش تشاف ديال احتقار الكرة المغربية من طرف الجمهور ديال الجيش الملكي اللي شوه مباراة الكلاسيكو ضد فريق الرجاء البيضاوي. وهذا ماشي كل عام، ديما فريق ديال les FAR كيتعدى على الماس، كيتعدى على جمهور الوداد، كيتعدى على جمهور الرجاء، كيتعدى على جمهور اسفي، كيتعدى على جمهور طنجة، بشهادة الجميع. المصيبة انه ما كيتوقفش ولا ماتش، عكس الوداد ولا الرجاء ولا الماس كيشعلوا غير فلاما كيتوقفوا، كيكونوا huis clos 70,000 ماتش ما كيكونش الجمهور. ولكن جمهور les FAR ديما داير المشاكل وكيحضر في الماتش، ما فهمتش. هذا هو اللي سميتو العبث، هذا سميتو العبث من الاخر. يعني كيفاش بغيتو الكره المغربية تزيد القدام وانت كتبني واحد المسارح كروية ضخمة، في حين كتلقى جمهور يعني هرقاوي خاص يطبق عليه الفصل 507 واقصى العقوبات لانه يدمر المنشآت ديال المملكة المغربية. هذا الجمهور خاصو يتوقف، باش نكونوا واضحين، خاصو يتوقف لانه الجمهور وسخ الكره المغربية، وماشي اول عام، ديما فاش يجي لكازا كيخرب، كيمشي لفاس كيخرب، كيمشي لاسفي كيخرب، كيمشي لطنجه كيخرب. جمهور التخريب، كيسرق، كيتعدى، كيدير الجرائم، كارثة. باش نكونوا واضحين، خاص اقصى العقوبات في حق اي واحد سولت له نفسه الاعتداء وتخريب ممتلكات الدولة اللي هي ممتلكات المواطنين. واش هذا الجمهور كيسحب لي داك ال terrain ديالهم هما؟ لا، ملعب مولاي عبد الله ديال المغاربة كاملين، وخاص ما تلعبش فيه les FAR اصلا، مشي تلعب في ملعب البريد ولا شي terrain اخر، لان داك ال terrain ديال المنتخب المغربي من الاخر، لانه اصلا نتوما ما كتعمروش ال terrain، غير فاش كتلاقاو مع الوداد ولا الرجاء ولا فاس ولا ما كتعمروش ال terrain، لانه داك ال terrain كان في كازابلانكا كون راه عمره كامل. كازا جيب لها terrain حتى في 200,000 كيعمر. فهمت انا هاد الجماهير والله ما فهمت بالرب، ماشي جمهور ديال الكره، جمهور ديال الحباسه، اللي الجنويه اللي زموس في الالي بنادم هاز السيف وجاي لكازا. علاش جاي؟ جاي تقتل، جاي دير جريمة. Unfucking believable. مشاهدينا هذا ما كان، هادو جرائم ماشي تشجيع، هادو مجرمين خاص يطبق عليهم 507. كان ما كنمشي ليه شي بيسان الله. تهلا.